المباراة اليوم راه ما كانش ما فزناش بالصعوبة، كنا نخرجوا بنتيجة كبيرة، كنا نخرجوا ب6 ولا ب7 الأهداف. ف l'essentiel هو اللاعبين مشكورين. نتمنى المباراة الجاية ان شاء الله نكونوا مركزين مزيان. الديربي عنده طعم خاص، اليوم حيدنا 3 points، فزكينا النتائج اللي خدينا من بعد ال super coupe. فالمباراه ديال نهار الاحد ان شاء الله نزكيو النتائج. يلا خليو الدراري. يعني التتويج، واش كتشوف بان الرجاء قادر على التتويج؟ فشوف، كل شيء، حتى حاجة ما تحسمات. اليوم 3 points، غنقربوا، مازال ان شاء الله الخير. الحمد لله، الماتش كان صعيب ولكن حاولنا نجريو المباراة ديالنا، وبحكم ان الخصم حتى هو كيلعب الكرة الحديثة، عرفنا نجريو الماتش ديالنا، خدينا 3 points في الميدان ديالنا بمساعدة الجمهور. الحمد لله غادي نبقاو غادي بنفس ال rythme ان شاء الله. بالنسبة للمقابله الديربي؟ مقابلة الديربي ما كاينش شي حاجة spéciale، غادي نوجدوا لها كما كنوجدوا جميع المباريات باش نتداركوا مباراة الذهاب ان شاء الله.